السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ الصف الثاني الابتدائي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير مع درس جديد من دروس اللغة العربية وهو أحرف العطف. سنتعلم اليوم درس من دروس اللغة العربية وهو أحرف العطف. توظيف حرفي العطف واو أو، التمييز بين واو وأو في الفائدة. أتعلم. واو حرف عطف يفيد الجمع والمصاحبة، أو حرف عطف يفيد التخيير بين شيئين. خرج أرنوب وأرنوبة يتنزهان في الغابة. نبنيه هنا أو في مكان قرب النهر. لاحظوا صغاري، في الجملة الأولى الواو جمعت بين من ومن؟ جمعت بين أرنوب وأرنوبة. نبنيه هنا أو في مكان قرب النهر، أفادت أو التخيير بين مكانين. أحمد وعبير. ادخل أو لا تدخل. لاحظوا أبنائي كيف طبقنا عن حرفي العطف واو وأو. أحمد وعبير، ادخل أو لا تدخل. أعزائي التلاميذ، في نهاية درسنا أتمنى أن تقوموا بإشراف الأهل بحل التقييم المرفق والتدرب على الإملاء بشكل جيد والانتباه إلى اللام الشمسية واللام القمرية. دمتم برعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.